اكتر حاجات اللي بتوحشنا في الدايت الجلوتين هو المكرونات، مكرونه بشاميل، اللازانيا، الحاجات دي كلها. النهارده هنعمل حاجه شبه المكرونه بشاميل شويه، بس مش هنعملها بمكرونه طبعا، هنعملها بالقرنبيط. هنعمل قرنبيط ماك اند تشيز. تعالوا نشوف هنعمله ازاي. اول حاجه هتكون معانا الجبنه البارميجان، القرنبيط، جبنه تشيدر بيضه مبشوره، هيكون معانا كمان زبده وتوم مهروس 3 فصوص توم تقريبا، وزعتر وكريمه مكثفه. اول حاجه هنعملها هي ان احنا نسلق القرنبيط. احنا جايبين هنا القرنبيط مسلوق، هنحطه على نار وملح وفلفل وهنستنى عليه من 5 ل 8 دقايق. اول ما يبتدي يطرى هنطفي عليه، وبعديها نبتدي نعمل الخطوات دي. هنقطع القرنبيط ونحط نصه، هننزل شويه نص الكريمه، مكعبين من الزبده، ننزل الجبن، جبنه بارميجان، جبنه تشيدر مبشوره، نص الثوم اللي عندنا، ورشه زعتر. هنعيد نفس اللي عملناه بالباقي الحاجات اللي عندنا بنفس الترتيب. دلوقتي هنحط اخر حاجه رشه ملح ورشه فلفل، وهندخلها الفرن لمده 30 دقيقه على درجه حراره 200. طلعناها بعد 30 دقيقه من الفرن، تحفه، ريحتها حلوه جدا، هتخليكم حاسين باحلى كمان من الماك اند تشيز لان فيها جبن حلوه قوي. جربوها يا رب تعجبكم.